صاحبي، مهما قول عليك يا صاحبي مش هوفي حق جدعانتك معاي. مهما قول عليك يا صاحبي مش هوفي حق جدعانتك معاي. صاحبي اللي لو عرف اني في اي محنة يقول لي جاي، ما تستناش غيري. انا عمري فداك لو حتى هتفدي بيه غيري، ما هو انا وانت واحد، عمرنا ما نفترق ابدا علشان حاجة، ولا تجارة ولا بنت ولا حتى عشان الحاجة. انت اللي خدت مكانة الاخ، انت اللي خدت مكانة الاخ. لأول مرة اقتنع بمقولة اللي بيقع بيقول اخ. مهما حاول اوصف في جدعنتك معايا مش هقدر، ده انا عمري ما احتجت حد زيك وقدر. انت يا صاحبي اللي تتقدر، مهما حطولي ملايين في بعدك مش هقدر. انت وقفت معايا وقت ما انا كنت مكسور، واي حد يتكلم في ظهرك اقول له غور، وزعله على نفسه اللي نسيها. ده انت مقام ضفرك بمليون زيها، اوعى يا صاحبي تقلق وانا في ظهرك. يوم ما تحس ان اتحنى ظهرك اعرف اني مت، وهبقى في تربيتي تعبان مش اني مت بس عشان حنيت ظهرك. مش معنى اني بكتب لك قصيدة لازم كلامها يبقى واحد، لا، قصيدتي بتعبر عن اللي جوايا. يا صاحبي انت عمود سقفي اللي مغطيني، انت عمود سقفي اللي مغطيني. اي حد يقول لي اضرب اللي قسمه ربك بقول له رضيني بصاحب ملوش زي، اللي عمري ما احتجت له وقال لي مش جاي. اوعى تكسرني يا صاحبي بغيابك، اوعى تكسرني يا صاحبي بغيابك. يوم ما تحس انك تعبان هحس وهستناك تخف وانا نايم على بابك. انا عارف ان كلامي ضعيف على وصفه ليك، بس قولي ازاي ارضيك. بفتكرك في كل صلاة وسجدة، بفتكرك في كل صلاة وسجدة. ده انا عمري ما حسيت معاك بوحدة، ازاي انساك في لحظة، ازاي انساك في لحظة وانت بعيد عني بحس اني في محنة. يا صاحبي ما تشيلش همي، انا ما ترددش لحظة اني افديك بدمي. اوعى تنسى انك حبيبي واخوي والسند، اوعى تنسى انك حبيبي واخوي والسند. انا ليك قصاد الناس مستند، انك ما تخلقش منك اتنين، انك ما تخلقش منك اتنين يا صاحبي الجدع.